تعالَ كده أسألك سؤال، لو أنت حبيت بنت في يوم، يا ترى هتروح تقول لها والّا لأ؟ استنى بس كده قبل ما تجاوب على السؤال بتاعك دوّة، تعالَ أنا وأنت كده نعرّف مع بعض يعني إيه كلمة حُب، وأنا بقى اللي هارُد عليك. يعني مثلًا أنت في يوم شُفت بنت شكلها جميل وطريقة كلامها حلوة، لبسها شيك أو بنوتة ذكية أو بنوتة شاطرة في دراستها، مثلًا دكتورة، مهندسة أو عجبك فيها حاجة من الحاجات دي، كلّها حاجات جميلة على فكرة. أنت بقى هتفتكر إنّك أنت بتحبها، بس أنت كده بتحبها؟ ونفس الكلام لو بنت شافت فيك كل الكلام دوّة، أنت هتسمّي دوّة حُب؟ لو هتسمّي دوّة حُب، فأنت محتاج تعرّف من جديد يعني إيه كلمة حُب. اللي فات دوّة إحنا ممكن نسمّيه إعجاب، وممكن عند بعض الناس شهوة. هتيجي أنت وتقول لي أنت كده خلّيت الإعجاب حاجة وِحشة. بالعكس، الإعجاب ممكن يكون مرحلة من مراحل الحُب، أنت اتشدّيت لبنت عشان أخلاقها أو حاجة كويسة فيها، ولمّا اتقرّبت منها أكتر اتأكدت إن الصورة اللي أنت رسمتها في خيالك. بس صدّقني الحُب أعمق بكتير من الإعجاب. الحُب عِشرة وصحوبية، بتلاقي حد يشاركك اهتماماتك، بيسمعك لمّا بتكون متضايق، وأنت كمان بتسمعه لمّا بيكون متضايق، بتقدر تتعرّى بمخاوفك ومشاعرك السلبية قدّامه وأنت واثق إن هو أمين عليها، وإن هو بعد كده مش هيستخدمها ضدك أو يذلّك بيها. بيستأمنك هو على كل حاجة في حياته، بتكون أنت ضهره وسنده وحمايته. عشان كده لمّا تلاقي نَفْسك بتتصرّف كده مع حد أو هو بيتصرّف كده معاك، يبقى أنت كده بدأت تحبه. الحبيب هو الصاحب القريب. أنت بقى هتسألني سؤال وتقول لي يعني كده أنا بالنسبة لي مشاعر الأمان والثقة والإعجاب من قبليهم، ده مؤشر إن أنا كده باحب الإنسان دوّة وهاختار إن أنا أعيش معاه باقي حياتي؟ هاقول لك أنت وصلت لنُص الإجابة، لسه عايزين نكمّل النُص الباقي. لو أنت كولد أمين على مشاعرك ومشاعر اللي قدّامك، مع كل خطوة في الصداقة هتفكّر بعقلك، هو الشخص دوّة مناسب ليّا والّا لأ؟ هتشوف الموضوع بزاوية عقلك مع قلبك. أصل حرام تكسر بقلب بنت لو أنت شايف إنها مش مناسبة ليك بعقلك. ما تستنزفش مشاعرها، وما تفضلش تستغل حُبّها ليك عشان تحس إنّك أنت مقبول ومحبوب، وفي النهاية أنت عارف إنها مش مناسبة. وأنتِ برضه لو بنت لمّا تلاقي ولد بدأ يفتح ليكِ قلبه، اعرفي إن هو بيحبِّك وبيتعلق بيكِ كل يوم زيادة، حتى لو هو مش واخد باله إن هو بيحبِّك، أو ممكن يكون مثلًا بيقول لِك إن هو مش بيحبِّك. بس أنتِ خلّيكِ أمينة مع نفسِك، واحسبي الموضوع بعقلِك، ووقّفيه لو أنتِ مش عايزة يتعلق بيكِ. وأنت كولد نفس الكلام، وقّف العلاقة من النوع ده لو أنت مش عايز البنت تتعلق بيك. الأصح بقى إن أنت قبل ما تخش في أي علاقة زي كده أو في كل خطوة، تخلّي ربنا هو اللي يشاور لك ويورّيك الطريق، خلّي ربنا هو اللي ينوّر لك طريق